السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غادي نطرقو troisième شابيتر اللي هو لي زانويتي. ما تاحش لينا الفرصة باش اننا نشوفو لي زانتيري كومبوزي، ولكن راهم سي تري فاسيل، يعني ما فيهمش شي حاجة اللي صعيبة. بالاضافة لان هاد لي زانويتي هو ماشي شابيتر مستقل، ولكن غير بارتي من لي زانتيري كومبوزي. من بعد غادي نشوفو علاش. الوغ les annuités, ce sont deux types. Il y a les annuités de fin de période et les annuités de début de période. نبداو بأول تيب اللي هو les annuités de fin de période. ما معنى fin de période؟ كيف ما كتشوفوا لاكس دو طون عندنا 0 1 2 3 4 جيسكا 1. في البيريود من صفر لواحد هذه كاملة كتعتبر بيريود، ولو فيرسومون كيتم في لا فان ديال البيريود، يعني من صفر لواحد عاد باش تم لو فيرسومون، ومن واحد لدوه دونك هذيك حتى هي بيريود، وتم لو فيرسومون في لا فان ديال بيريود دو، اي انسي دو سويت. يعني كيكون لو فيرسومون كيكون في اخر بيريود ماشي في البداية ديالها. كون كان في البداية ديالها غادي يكون في الزيرو، غادي تكون في الزيرو. هاد الفانت بيريود ولا هاد لي زانويتي الاستعمالات ديالهم كنستعملوهم في دوكا، سوا لا كونستيتيسيون دان كابيتال، سوا لو رومبورسمون دون ديت. في هاد الديابو غادي نشوفو لا كونستيتيسيون دان كابيتال كيفاش كتم، شنو الفائده منها وشنو هما لي فالور اللي حنا كنقلبوا عليهم. برونو ليكزومبل ديال واحد مسيو اكس بغا يكونستيتيو واحد الكابيتال في انترفال ديال 3 زون. هو متوقع انه غادي يكون عنده واحد لونغاجمون من هنا 3 سنين، وبغى يبقى ايبارني، يعني بغى يبقى يكونستيتي في واحد الكابيتال باش من هنا 3 سنوات يكون عنده واحد لاصوم، واحد الكابيتال باش انه يواجه هذاك لونغاجمون اللي غادي يجي ليه. هذا غير كمثال. الوغ هو في هذا البيريود ديال 3 زون قرر انه يكونستيتي ان كابيتال، في كل عام يوضع واحد المونطون في لابونك. هذاك المونطون كيتسمى انويتي. هذاك لو فيرسومون اللي كيدير في لابونك ا، بحكم اننا خدامين في فان بيريود دونك هذيك الا ما غيفيرسياش في الزيرو، غيفيرسيها حتى الواحد. يعني الزيرو غتكون فيه سينياتور ديال الكونطرا مع لابونك، وفي نهاية البيريود نيميرو 1 غادي يفيرسي اول فيرسومون اللي هو ا. من واحد لدو، يعني من غدوز البيريود نيميرو 2 غادي يفيرسي واحد لاصوم اخر، ومن جوج لثلاثة يعني في الاخر ديال البيريود نيميرو 3 غادي يفيرسي تخوازيام فيرسومون. دونك هو فيرسا 3 زانويتي دو فان بيريود. المطلوب منكم دابا هو انكم تحسبوا شحال غادي يربح، ولا شحال غيكون عنده هذاك لو كابيتال كونستيتيي على فان ديال 3 سنوات. يعني من بعد 3 سنوات خاصنا نعرفوا شحال غيكون عنده كوم كابيتال. كيف ما سبق قلت لكم ان لي زانويتي غير هما غير كا بارتيكولي من لي زانتيري كومبوزي. في لي زانتيري كومبوزي كنا كنخدمو غير ان كابيتال سي زيرو بلاسي انيسيالمون، و في الاخر ديال هذيك لا دوغي دو بلاسمون اون روتير اون فالور اكيز. هنا في لي زانويتي ما كنغارديوش، يعني ما كنحافظوش غير على لو كابيتال انيسيالمون بلاسي سي زيرو، ولكن كنبقاو في كل بيريود او ناجوت ان فيرسومون. بحال هنا في البيريود نيميرو 1 حطينا ا، بيريود نيميرو 2 حطينا ا، بيريود نيميرو 3 حطينا ا. دونك الا بغينا نرجعوها كوم انتيري كومبوزي راه عندنا 3 بلاسمون على 3 ديغي. البلاسمون نيميرو 1 كيف ما كتلاحظوا الا بغينا نحسبوا لا فالور اكيز ديالو سي ان، راه غادي نديرو لو كابيتال بلاسي اللي هو ا
فوا 1 بليس اي لو طو دانتيغي أس 2. علاش أس 2؟ حيت كيما كتلاحظوا 3 ناقص 1 هي 2. بعبارة أخرى، إلا حطيتي لابونك هاد البلاسمون نيميرو 1، هي شحال غادي تستافد منه؟ يعني شحال من بيريود غادي يدوز عندها؟ غيدوز عندها من 1 حتى لجوج ها بيريود نيميرو 1، ومن جوج حتى لثلاثة ها بيريود نيميرو 2. دونك دوز عندها 2 بيريود. غنديرو داكشي علاش درنا أ فوا 1 زائد إي أس 2. لو بلاسمون نيميرو 2 en supposant que هادو عبارة عن دي بلاسمون، دونك غنمشيو للبلاسمون نيميرو 2 A2 وضعناها في لابونك في نهاية البيريود 2. دونك سي ان الا بغينا نحسبو لا فالور اكيز ديالها، سي ان est égal à فوا 1 بليس اي دي سا لا بويسونس 1. علاش واحد؟ حيتاش غير جلست عند لابونك غير بيريود وحدة من 2 حتى ل 3. نمشيو للبلاسمون نيميرو 3، بغينا نحسبو لا فالور اكيز ديالو. دونك ا فوا 1 بليس اي أس 0. علاش 0؟ حيتاش هداك لو فيرسومون ولا هداك البلاسمون اللي وضعنا في لابونك عند اللحظة تي كتساوي 3، راه لابونك ما خدمت بيه حتى شي بيريود، يعني غير حطيتيه وخديتيه صافي. دونك في هاد المثال نعتبر ان لانويتي كتساوي 1000 درهم و لوطو دانتيري هو 10%، ونحسبو لا فالور اكيز دو شاك بلاسمون، ومن بعد نجمعوهم كاملين وغنشوفو شحال غادي يعطينا. سي ان الاولى كيف ما قلنا 1000 فوا 1.1 أس 2 كتساوي 1210. هذا هو أول فيرسومون حطينا، ولا أول بلاسمون حطينا حنا في لابونك. تاني بلاسمون سي ان إيتيغال 1000 درهم فوا 1.1 أس 1، يعني 1100 درهم اللي غادي نجينيري. هاد 1100 درهم فيها 1000 هي المونطون اللي حطيت، وديك 100 هي لانتيري اللي حققت. في البيريود نيميرو 3 ولا البلاسمون نيميرو 3، سي ان كتساوي 1000 1.1 أس 0 هي 1000 درهم، بمعنى أنني في البيريود الأخرى ما جينيريتش دي زانتيري، حيتاش غير حطيت الكابيتال، حطيت هداك الفيرسومون وخديتو. دونك إلا بغينا نحسبو حنا لا فالور أكيز توتال، يعني داكشي اللي غادي يربح هاد السيد توتال، غنديرو 1000 زائد 1100 زائد 1210، غتعطينا كوم فالور أ غوتيغي أ لا فان دو سيت بلاسمون هي 3310 درهم. في هاد المثال كيبان لينا الأمر أنه ساهل باش نحسبوه، ولكن سيبوزون كو إلا كان عندنا مثلا 20 بلاسمون، يعني 20 فيرسومون وضعناه في لابونك، دونك هاديك ان اللي شفنا في لاكس دو طون الاولى مثلا كانت واصله حتى ل 20. ما يمكنش نبقاو غاديين بهاد الطريقه هادي حيتاش غادي تاخذ لينا الوقت. دونك كاين واحد الفورميل كيسهل علينا اننا نحسبوا هاد لا فالور اكيز افيك دي زانويتي كونستونت، يعني هذيك لو ا اللي كنوضعو راها كونستونت. ا في البيريود 1 1000 درهم، ا في البيريود 2 1000 درهم، ا في البيريود 3 1000 درهم. لوطو دانتيغي هو 10%. دونك هاد الفورميل ديال هاد لا فالور اكيز ايتيغال في ان على حساب شحال من فيرسومون، يعني على حساب شحال من بيريود، كتساوي لو مونطون دو لانويتي فوا 1 بليس اي بويسونس ان موان زه. هاديك موان زه راه مكايناش مع الان، راه كاينه ا لا لين سور اي. دونك نطبقوا هاد القاعده في المثال اللي سبق وغنشوفوا واش غتعطينا ميم ريزلت اللي حسبناها افيك 3 بلاسمون، يعني حسبناها افيك لو برينسيپ دي زانتيري كومبوزي. الوغ في 3 كتساوي 1000 فوا 1.1 أس 3 ناقص 1 على 0.1 كتساوي نفسها 3310. دونك طرق بجوج صحاح، بمعنى أن لي زانويتي هما غير بليزيور بلاسمون ا انتيري كومبوزي. و إلا كانت عندنا لا دوغي كبيرة ما يمكنش نبقاو نحسبو في لي فالور اكيز دو شاك بلاسمون، كنمشيو نطبقو هاد الفورميل اللي استنتجناها. من هاد الفورميل دي فوا مثلا يكونوا عاطينا لا فالور اكيز، يعني لو كابيتال كونستيتيي على لا فان دو سيت بلاسمون، ولكن حنا ما عارفينش لو مونطون دو لانويتي اللي خاصنا نبقاو نوضعو في كل بيريود. دونك من العلاقه الاولى
on peut déduire l'expression de l'annuity اللي هي A كتساوي V1 la valeur acquise fois le taux I sur 1 plus I puissance n moins 1. دونك غادي نشوف واحد المثال تطبيقي هادشي اللي شفنا دابا في هاد البروميي تيب ديال الكونستيتيسيون دان كابيتال ونكمل. Exercice. Galaxy, supposons que votre famille t'a placé une somme de 12 500 dirhams. Chaque année, dès votre premier anniversaire, une banque te propose un placement avec un taux de 8,75%. السؤال هو calculer la valeur acquise au 20e anniversaire. دونك هذا داركم بقاو كيوضعوا واحد المونطون ديال 12500 في كل عام من اول انيفرسير ديالك حتى ولات عندك 20 عام. البنكه اقترحت عليهم واحد لوطو دانتيري ديال 8.75%، وانت المطلوب منك هو تحسب هذيك لا فالور اللي غادي تاخد في نهايه 20 عام. يعني ملي غتولي عندك 20 عام ومشيتي لابونك باش تجيب هذاك الكابيتال اللي جمعتي اللي جمعوا لك داركم، بغيتي تشوفوا شحال. دونك هنا ليوتيليتي ديال فورميل دو لا فالور اكيز. لا فالور اكيز في ان كتساوي ا لو مونطون دو لانويتي اللي كنبقى كيتحط في كل انيفرسير ديالك فوا 1 بليس اي بويسونس ان ناقص 1 على اي. دونك حنا شحال عندنا من بيريود؟ عندنا 20 في 20 كتساوي 12500 فوا 1.0875 يعني 1 زائد لوطو أس 20 ناقص 1 على لوطو. اي كوم فالور اكيز غتخرج لينا 621836.14 درهم. هذه هي لا فالور اكيز. كاين اللي غادي يتسائل غايقول لي باش غادي نعرف ان في هذا ليكزارسيس راني خدام في فانت بيريود ماشي ديبيت بيريود. الجواب هو انك انت ملي كتزيد هذيك اللحظه هي زيرو. واش كتحتفل بعيد ميلادك في اللحظه زيرو يعني النهار اللي كتزاد فيه؟ لا. امتى كتحتفل بعيد ميلادك؟ كتحتفل به حتى كيدوز عام. يعني اول انيفرسير ديالك غادي يجي غادي يكون ولا في عمرك ان عام، كملتي عام. دونك كملتي البيريود نيميرو 1 داركم في اول انيفرسير ديالك فيرسيو هذيك لانويتي ديال 12500. اذا من هنا غادي تعرف انك الا تراسيتي لاكس دو طون راه غادي يبان لك انك خدام في انويتي فات بيريود ماشي ديبيت بيريود. من بعد ما شفنا الكا نيميرو 1 ديال كونستيتيسيون دان كابيتال، دابا غادي نشوفوا لو رومبورسمون دون ديت. الوغ في الكا الا انت خديتي بغيتي تاخد واحد لومبخان من عند لا بنك ولا واحد لا ديت، خاصك تسول راسك واش انا او بروميي ليو غادي نرجع ليها لي فيرسمون ديالها عاد باش في الاخر ملي نرجع ليها كولتي تعطيني لا ديت، ولا كتعطيني لا دات في بدايه البيريود يعني نهار كنسينيو الكونطرا كتعطيني المونطون دو لومبخان، وعاد انايا كنبقى نرجع ليها دي فيرسمون. يعني هاد دونك لو دوزيام كا هي اللي جيست. دونك هذاك المونطون دو لا ديت كيتخاد في اول بدايه البيريود. كناخد ديت زيرو وكنبقى نرومبورسي ليها دي فيرسمون يعني دي زانويتي في لا فان دو كل بيريود. يعني من صفر لواحد غادي نفيرسي ليها اول انويتي، من واحد لدو غنفيرسي ليها تاني انويتي حتى نرجع ليها الغومبورسمون مثلا غومبورسي ليها لو مونطون دو لا ديت ديالها توتال. في هذا الكا على العكس ديال الكونستيتيسيون دان كابيتال كنبقى نحط دي فيرسمون وفي الاخر ديال البيريود كنمشي كنروتيري الكابيتال ديالي. في هذا الكا لا، هاد الكا كناخد الديت وكنبقى نرجع فيها لا بنك بحال كنبقى نامورتي في هذيك الديت. هنا البرانسيپ اللي كنستعملو هو لو برانسيپ داكتواليزاسيون، بمعنى هادوك لي فيرسمون كاملين اللي عطيت لا بنك كنحاول اكتواليزيهم ا ليبوك زيرو ستادير ا لوريجين باش انني نحسب المونطون دو لا ديت اللي خديت. الفيرسمون نيميرو 1 كنأكتواليزيه لزيرو، فيرسمون نيميرو 2 كنأكتواليزيه لزيرو،
اي انسي دو سويت حتى الفيرسومون اخر فيرسومون اللي في البيريود ان حتى هو كنأكتواليزيه ا ليبوك زيرو. كيف ما قلنا ان لي زانويتي هما بارتي من لي زانتيري كومبوزي. غير في لانتيري كومبوزي كنكونو خدامين غير على ان سول بلاسمون، هنا كنكونو خدامين على بليزيور بلاسمون. في هاد لوكا ملي كنبغيو نحسبو لا فالور اكيز لا فالور اكتويل ا لانتيري كومبوزي، شنو كنا كنديرو؟ كنديرو لو مونطون د لا فالور اكيز فوا ان بليس اي بويسونس ناقص ان، يعني كنرجعو ليبوك زيرو بالمدة اللي حنا بعاد عليها. هنا غادي نعتبرو ان واحد دو تروا كات اي انسي دو سويت حتى هما دي بلاسمون كل واحد على حدة. دونك باش نحسب انايا لا فالور اكتويل يعني لا فالور ا لوريجين، خاصنا نبقى ناكتواليزي كل بلاسمون وفي الاخر نجمعهم كيف ما درنا في المثال السابق فاش بقينا كناكتواليزيو، باش بقينا كنكابيتاليزيو في كل انويتي باش اننا نحصلوا على لا فالور اكيز في الاخر. هنا ما غاديش ندير انا كاع لي زانويتي، اختاريت ندير غير ديال واحد دو اي ان باش ما نكثرش عليا الخدمه. دونك واحد، اذا نحدو اول حاجه لا فالور اكتويل ديال بلاسمون نيميرو ان. اذا ا فوا واحد زائد اي اس ناقص ان، يعني باش شنو المده اللي بين زيرو و ان هي ان، دونك ناقص ان حيتاش رجعت ليبوك زيرو. كنت انا في بيريود ان ورجعت للزيرو، اذا رجعت بناقص ان. نمشيو لبلاسمون نيميرو دو، لانويتي انايا كنت فيرسيتها في البيريود نيميرو دو. باش انني نرجع للصفر خاصنا نكابيتاليزيها على دو بيريود. بيريود نيميرو ان هي من جوج لواحد، و بيريود نيميرو دو هي من واحد لزيرو. اذا دو بيريود باش غادي اللي غادي ناكتواليزي عليها هاد لو فيرسومون. دونك ا فوا واحد زائد اي اس ناقص دو. دي ميم بور لو فيرسومون نيميرو ان، دونك غادي تكون عندي ا فوا واحد زائد اي اس ناقص واحد حيتاش رجعت غير بيريود وحده. ومن بعد خاصني نجمع هاد لا سوم دي فالور اكتويل غيعطيني هو المونطون دو لا ديت. هاد الكا ساهله الا كان عندي غير مثلا تروا زانويتي ولا كات كاع او ماكسيموم. ولكن الا كانوا عندي بزاف ديال لي فيرسومون، عندي بزاف ديال لي زانويتي وعندي بزاف ديال لي بيريود، يستحيل عليا انني نطبق هاد القضيه ديال نبقى غادي كنحسب في الفالو اكتويل ديال كل بلاسمون. دونك كاين واحد الفورميل كتسهل علينا الامر. الوغ كومون كالكولي لا فالور اكتويل؟ دونك نديرو في زيرو كتساوي ا لو مونطون دو لانويتي فوا واحد ناقص واحد زائد اي اس ناقص ان سيغ اي سيغ لو طو دانتيري. دونك ا هي لا فالور دو لانويتي اللي كنبقى انايا نحط لا بونك في كل فيرسومون يعني في كل غومبورسومون، و في زيرو هي لو مونطون دو لا ديت توتال يعني سوا دي زيرو سوا في زيرو. ان هي لو نومبر دو فيرسومون و اي هو لو طو دانتيري. من هاد العلاقه اون بو ديدوير ليكسبرسيون دو لانويتي. الوغ مثلا انا كنت عارف المونطون دو لا ديت مثلا هي 100,000، وعارف ان لو طو دانتيغي كومونيكي بار لا بنك هو 10%، وعارف ان، وبغيت نعرف شحال في كل بيريود خاصني نخلص لا بنك، شحال خاصني نحط ليها في كل انويتي. دونك ا كتساوي في زيرو لو مونطون دو لا ديت فوا اي، ولا لا فالور اكتويل راه هي المونطون دو لا ديت فوا اي سيغ واحد ناقص واحد زائد لو طو اس ناقص ان. دونك هذه هي الفورميل وهذه هي بارتي دو من لي زانويتي. دونك كيف قلنا ان constitution d'un capital remboursement d'une dette. constitution d'un capital كنستخدموا لا فالور اكيز، remboursement d'une dette كنستخدموا لا فالور اكتويل. دونك باش ندير واحد الريزيمي، في هاد لي زانويتي عندنا جوج حالات، دو كا بوسيبل، soit la constitution d'un capital, soit le remboursement d'une dette. La constitution d'un capital, on capitalise les versements pour trouver la valeur au futur. بمعنى انني هذوك لي فيرسومون كنشوف لا فالور ديالهم من هنا لقدام، يعني من هنا لان فوا شحال غادي يكون المونطون ديالهم. هنا
كنكون كنقلب على لا فالور اكيز. و لو برينسيپ يوتيليزي في هذه الحالة هو كابيتاليزاسيون. يعني ملي تسمعوا نتوما كابيتاليزاسيون ولا كتسمعوا انكم كتقلبوا على لو كابيتال كونستيتيي، راه كتستخدموا لو برينسيپ ديال لا فالور اكيز ولا الفورميل ديال لا فالور اكيز. في لوكا الا كنت انايا كنرومبورسي في واحد ديت، راني كن اكtualiser لي فيرسمون او ناكtualise لي فيرسمون. pour quelle raison؟ pour trouver la valeur à l'origine، يعني باش نجبد لا فالور عند الصفر، يعني لا فالور لو مونطون دو لا ديت اللي خديت انا من عند لا بنك. هنا كتسمى لا فالور اكtuel والبرانسيب يوتيليزي هو اكtualisation. راه فالور اكtuel اكtualisation جبدنا منها فالور اكtuel، يعني غير باش تعرف اكtualisation كنرجعوا للور، كابيتاليزاسيون كنزيدوا للقدام. غنشوف واحد ليكزيرسيس باش نثبتوا هادشي اللي شفنا. قلنا في كتساوي 100,000 درهم، اي كتساوي 10%، ان كتساوي 5 سنوات 5. الكيستيون هو كالكولي لو مونطون دو لانويتي. غادي تشوفوا في ليكزيرسيس مزيان وغادي تخليه واحد على الاقل تشوفوا فيه غير دقيقه، ولكن ما تحركوا لا السيلو لا والو. المطلوب منكم هو تحسبوا لانويتي. واحد غادي يجي غادي يحط لانويتي كتساوي، غيجبدها من الفورميل ديال لا فالور اكيز. واحد اخر غادي المونطون دو لانويتي غادي يجبدها من الفورميل ديال لا فالور اكطويل. وراه كاين فرق بيناتهم، يعني ما غتخرجش لكم نفس الانويتي. علاش؟ حيت في ليكزيرسيس اول حاجه قبل ما تبدا تقلب على اش من فورميل غادي تجبد منها باش تحسبها، راه خاصك تعرف في اش من كا حنا خدامين. حنا هذيك 100,000 واش هذاك المونطون دو ديت دي زيرو يعني في زيرو، ولا المونطون دو لا فالور اكيز هذاك كابيتال كونستيتيي في ان. الا ما عرفتيش هاد المعلومه ما يمكنش لك تبدا تحسب انت في لانويتي. دونك هاد ليكزارسيس ما عطيتوش انا باش نخرجوه، غير باش الواحد يولي لاحظ مزيان في اش من كا خدام، واش كونستيتيسيون ديال كابيتال ولا لو رومبورسمون دين ديت، قبل ما يبدا يحط في العلاقات ديال لانويتي ويبدا يحسب في المونطون دو فيرسمون. دونك نتمنى يكون واضح. حاولت نركز غير على لانويتي دو فان بيريود، حيتاش هي اللي غادي تمكننا باش اننا ندخلوا للشابيتر ديال لي زومبران. حيتاش ليوتيليزاسيون ديال هاد لانويتي، راه لانويتي اون جينيرال هي بارتي من لي زانتيري كومبوزي، و لومبران راه غير كيرسم لك كيفاش كيتم هاد لو رومبورسمون دو لا ديت. يعني في لومبران ان دي في اول شابيتر غادي نشوفوه في لي زومبران، راه غادي يكون غير كيطراسي لينا كيفاش خاصنا نرجعوا مثلا هاد لا ديت اللي خدينا. يعني غادي نكونوا خدامين غير في الكا نيميرو 2 في لي زانويتي، باش تعرفوا داكشي راه لي مع بعضياتهم ماشي دي شابيتر اللي مستقلين. في الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا الاول بارتي من لي زومبران اللي هي لي زومبران انديفي.